هلو حبايبي الحلوين، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. بالدرس السابق اخذنا حرف ال N، حرف ال N اللي قلنا صوتها يشبه صوت النحلة. النحلة شلون؟ النحلة تروح على الازهار تاخذ تسوي بيها العسل، فصوت ال N شنو؟ اسمه نون، صوته N. اليوم ناخذه ويا المقاطع اللي هو ا اي او. ان ا نا، ان ا نا، ان اي.